الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مصطفى. بسم الله بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مصطفى. بسم الله الله ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ولادنا. بسم الله بسم الله الله ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ولادنا. بسم الله بسم الله وأدام عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله وأدام عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله الله أكبر. أذن واستغفر. الله أكبر. أذن واستغفر. وقول يا رب النصر تكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله. فمثلث سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وسيدي أنا أبا طالب وأبو لهب، فهذا المثلث يجسد لنا من خلال مقياس مثلث نواة الذرة القائم على الأحرف والأرقام، بنرى بقانون المتشابهات أن سيدنا محمد كما ذكرت قبل كده بقانون المتشابهات أنه يشكل لنا الروح. سيدي أبو طالب يشكل النفس اللوامة، والروح النفس المطمئنة، يا أيتها النفس المطمئنة. فبنجد إن أبي لهب حتى تعي معنى أبي لهب، ما قالش أبا لهب وتب. أبا يعطي الانتساب إلى الله لأنه أبى الشيء، لكن الانتساب لينا بالياء أبي لهب وتب حتى نتدبر من هو أبي وأستغفر له وأتوب عما عصى وأعرف أنا رايح فين حتى نعي. بقانون المتشابهات، ما هو أنت جاي تورث مين؟ أنت ستحشر مع من؟ المطمئنة أم اللوامة اللي نايم شوية؟ أبو طالب ما ينفعش الكلام ده، مش سيدنا محمد يفهمه، هو يعي الحقيقة، ولكنها آية تجسد لنا عشرات كاملة في الحق اللي يشكل لنا قرآن وصادق وأمين. والنفس المطمئنة سيدنا محمد، والنفس اللوامة اللي دايما يخطئ ويعمل ايه اللي انا بعمله ده، ازاي وصل الحل الدركات دي، ايه الحكايه، ليه كده يا ابو لهب؟ في هنا مشاكل اثناء الاحتضار في وجود هذا المثلث القائم على سيدنا محمد اللي حاضر احتضار سيدي ابا طالب والنفس الخبيثه ابي لهب. فبنجد ان هذا المثلث بما أنه يشكل لنا الخاتم، أي اللي هيشكل لنا مقياس نقيس عليه بقانون الذين سبقونا بالإيمان إلى أن نصل أول نبي، بعد ذلك الآتين. يبقى الذين سبقونا كان لهم هذا المثلث مقياس لأنه الخاتم، والآتين أي البعد بقانون وضع الديمومة بداية لا نهاية. واحنا فاهمين وأنا وضحت هذا المصطلح. فبنجد أن سيدنا محمد يشكل القرآن الصادق الأمين الرسول، شكل نواة كل شيء طيب لأنه نواة كل الأنبياء، أي نواة كل ما هي تشكل نفس مطمئنة، وإلا ما كانتش دامت
بقانون الديمومة يا أيتها النفس المطمئنة، لأن يوجد أنفس مطمئنة ولوامة وخبيثة من خلال التورث الذري، من خلال التكاثر بذرية آدم. ألهاكم التكاثر، ديناصور وصل 9 مليار، لا يعني أنه فرد، والمفروض أنه يتكاتف كفرد ويجتهد كملك يعي مدى قدسية وعظمة هذا الكم من الرقم ك9 مليار. وامبارح كنا 7، وما شاء الله العشار دي ما هيش معطلة نهائي، ولكن عشار تكامل نواة المنظومة الرقمية اللي تشكل المام. لما ضرب أول مثلث ضربه سيدنا موسى كان علشان المام، فنعي الكيفية القائمة عليه. بنجد بقى أن سيدي أبو طالب بيشكل النفس اللوامة كما ذكرت بقى، لأن هذا المثلث يشكل مقياس لمن سبقونا بالإيمان واللاحقين بقانون وضع الديمومة القائمة على دوام وجهه الكريم، لأنها منظومة إذا وقف منها مقياس مثلث نواة الذرة لواقح رياح تنهار المنظومة. فهنا في فجر، في فجرين. أول فجر لما كنت في السماء الأولى 100,000 اللي كانت لنا مقياس حتى لا نتوه ولا نضل عن الحقيقة أننا من نور. وعندما دركنا هذا الدرك بنشكل له السوء، قعدنا ننفخ في نفسنا لحد ما رأينا نفسنا أرباب، ونسينا أننا في الأصل السوء اللي هو أوديكي فين أو الغلطة يعني. ومن زعله بقى خد له قيلولة، وانت بتنزل هنا تنوب عنه ساعة أو بعض ساعة، وهذه الساعة ترى فيها مثلث، يا كابوس يا رؤية يا حلم، وترتيبهم بتشكل رؤية رقم 1، حلم رقم 2 الوسطية، لأن بيطلق في العمر حتى تتدبر وتتذكر وتتفكر وتتحكر وتتمكر. فادانا المقياس 100,000 دي للأساس الخلق، إلى أن أخطأ رأى سوءته. إيه ده؟ مشابه له بمقياس مثلث نواة الذرة، ولكن يراهما الله لأنهما حين ذاك أو وقتها بمعنى أوضح كان بعضهم لبعض ظهيرا. هذه السوءة تشكل لواقح رياح يراها هو، لأنه الفاعل والمفعول به والقائم عليه رد الفعل القائم على ما يسمى تأتون فرادى ووفود، لأنها سنة ولا بد أن تحدث هذا الحدث حتى تنجب وتربي، لأن دي كيفية الزرع، ولكن تدبر فيها من البداية لا تضل بعدها أبدا وتلخص عليك. فهنا الأصلي نايم واخد له قيلولة عشان قد ما عشنا هنا قائمة على مثلث، ساعة أو بعض ساعة أو يوم أو بعض يوم، وأنت تعي الباقي. باقي بعد كده ضيف لعلك تتدبر، اللي هو 60 70 فوق ال70 لواقع رياح. بس لابد أنك تعي أنك من نور قبل أن تعرج من هنا، علشان أنا متأكد إن مش هيعجبك مكانك فوق بقانون رزقكم في السماء وما توعدون. عندما ترى هذا الوعد القائم على ميقات وبعتك له تدور عليه ويشكل لك مقياس وهو المثلث، عندما لا تعي هذه المكانة أنك في عليين وتريد أن ترتقي لعليون، تبدأ من 100,000. فعندما نزلنا احنا من يوم أبو 100,000 اللي هي السوءة اللي هتتبرز، لكنه هو قارنك فوق اللي هو بنسبة 99%، وانت السوءة اللي بتشكل الوعي. عندما يرجع ل100 بقت 100%. نورت، الحمد لله على السلامة يا نور، على نور. عملت ايه يا نور؟
يا نور العلم، وأنت له تشكل النواة لأنك السيد. وقال لا تسيدوني لأنكم أنتم خليفة الأسياد بقانون سيد كفاية للأولين والآتين، ولكنه دائما علمنا التواضع والارتقاء، لأن سر الرقي التواضع. فبنجد مثلث الخاتم عليه الصلاة والسلام يشكل لنا مقياس للقبر والبعد. ومن خلال المثلث القائم على احتضار سيدي أبو طالب لا ننكر عليه مساعدة سيدنا في كل شيء، في كل شيء، حتى تعي أنه يشكل النفس اللوامة. مش عايز يزعل أخوه ولا ابن أخوه، لأن في المسميات عبرة كما كان في الأنعام، ولكنهم ارتقوا من فصيلة الأنعام إلى الأسماء، لأنهم هيستقبلوا رسل وأنبياء لهم وحي، إلى أن يأتي بعد كده رسل وأنبياء بدون وحي من خلال القرآن اللي يشكل جامع لرب العرش العظيم، ثم الوحي والرسول اللي هنا بقانون رسل، ووحي واحد كفاية يشكل سيدنا جبريل. فبنرى في هذا المثلث أن سيدنا محمد يشكل نواة النفس المطمئنة، والنفس المطمئنة تشكل القرآن. كان قرآنا يمشي، يعني كان خلق القرآن، لا يتحدث إلا بالقرآن، لأن من علمه هو الله وليست المدارس. ليه؟ أصل كانت المدارس آنذاك ضل وساء سبيلها كما هو قائم الآن. فبنجد أن سيدنا محمد يشكل القرآن، سيدنا أبو طالب يشكل اللوامة أي السنن، اللي هو يعي أن هذا نبي، وعندما وضع له القسطاس خرج من عند سيدنا مأسلم في نفسه ورأوا الإسلام في عينيه، ولكنه ماسك بين البنين عشان المركب يمشي والخير بيرتدج الباب الشر، بحيث انه يسهل للخير المرور بسلع لأسباب يعيها الجميع. فبنجد أن سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام القرآن يشكل لنا خير خليفة الله في الأرض، لأنه وارث للأنبياء ويصدق بكل الأنبياء ويعي أن كلهم واحد، ولكنها درجات، وارتقى أعلى درجة، الدرجة العالية الرفيعة سيدنا محمد، ويحيط به الأنبياء والصحابة. وبعد ذلك درجات، لأننا في دركات، بما أننا السوقة اللي نزلت في 12 ساعة زرع استوى استغلط افهم عليك تفهم. وعندما تفهم وتدعي اللا فهم بالفعل يبليك بما يسمى اللا فهم، حتى تكون لمن سبقوك آية، واللاحقين والقائمين الآن اللي مش فاضيين يروا آيات في الأفق المبين. ابدأ بنفسك. ما الفاضي التخطخ؟ شوف انت رايح فين تلاقي شيلتك تقيلة، شيلتك انت كفرد قانون نفس واحدة تقيلة، عندك القدرة تشيل مشاكل ازاي؟ ده الإنسان المفروض يستخبى في الظل في يوم لا ظل إلا ظله، وها نحن نرى ظل ذي 3 شعب ينتهي بظلنا إن إحنا يشكل لنا مقياس الساعة ميمنة وميسرة، والساعة 12 تلاقيه لبس فيك الخيال. إيه ده؟ قال لك لا أصل ده خط الاستواء.
وتقول له خط الاستواء وقع من السماء، هنعمل ايه دلوقتي؟ يقول لا والله لازم نشوف حل سريع، اصل الموضوع ما ينفعش كده. فقلت له ارجوك لا تفتي تاني برنامج، ما تفتيش. هو في برامج ناجحه حقيقي وهادفه، فلا بد ان نطهر انفسنا بما شابه من هذه البرامج. ارجوك ما تفتيش ولا تتكبر بعلم لا تمتلكه وتدعيه بقانون شراء الشهادات، أي شراء الشهادات، أي شراء ما يسمى بالكرسي الفاني اللي هيركبه فاني في فناء. ترى 3 فناء، تخيل 3 لواقح رياح تسكن لواقح رياح في لواقح رياح، بداخلها مثلث كوني يشكل منظومة كونية. ده إعجاز الخالق. إزاي تقدر تخش أنت يا بني شر، يا بني حمير وذي أرفص القائم على أزواج، تدخل وتخترق لواقح رياح داخل لواقح رياح داخل لواقح رياح، لأنه وهم على وهم. الأم كانت مقياس، وهم على وهن ترتقي الوهن في وهن. يبقى 3 وهن، ذكر زوجين، ولا بد أن نعي أن الحامل الوهن. وده عظمة الآية، من غير أسفنج ولا سوست، حاجة عظيمة رفعها بلا عمد من خلال العلم، يشكل لك قشعريرة للأبدان، يقيم هذه المنظومة حتى يخلقك منها ويقول لك دي ملكك، وتعمل كده اهو. دي ما تبقاش تقوى الله،